أسعد الله أوقاتكم بكل خير. أخوكم سلطان بن مجر، رئيس ومؤسس فريق سماوي للاستكشاف. نحن نلقى في المعارض اللي مثل هذه شوق وحنين لرحلات البر والاستكشاف بغير شك. اللي موجود هنا من معدات حديثة وتراثية تجعلك تتشوق لهذه الرحلات في ربوع دولة الإمارات من مناطق عديدة، من الظفرة في إمارة أبو ظبي إلى إمارة الفجير في المناطق الجبلية الرائعة والجميلة، وفي الشمال بغير شك مناطق جبلية جميلة في جبل جيس بإمارة رأس الخيمة. هذه دعوة رائعة لهذا المعرض المميز، أنكم شوفوا وتمتعوا واختاروا اللي يناسبكم في الرحلات المشوقة في صحراء وجبال وربوع دولة الإمارات. الله يوفقكم ويسعدكم إن شاء الله من خلال هذا المعرض الجميل. نلتقي على خير.